Louel, félicitations Raja. Il mérite amplement la victoire. Dans le match d'une grande équipe, marquant rapidement, marquant Tiani rapidement. Bennett la maîtrise, ils ont géré le match. Ils n'ont pas trop accéléré le deuxième mi-temps. Alhamdoulilah les jeunes d'Yali. Traumatisé, une grosse défaite, ما كانش un bon match باش تعاونهم بالحق 2-0 مع les jeunes اللي دخلوا اليوم كان عندنا pratiquement 6-7 joueurs les espoirs deux joueurs دخلوا اليوم عندهم 19 ans كان déjà سعود عنده 20 ans مروان الودني عنده 21 ans عندنا بطاش 21 ans Youssoufa NJ 23 ans donc دخلنا une équipe jeune ou Bennett parce que manque d'expérience واخا le penalty déjà c'est par un joueur qui a de l'expérience, c'est pas un jeune qui a de l'erreur, qui est aussi bash, qui a 18. Donc on va pas dire que nous sommes فرحانين نخسروا 2-0 جينا باش نديروا شي حاجه اليوم بالحق لو سيناريو هضرت مع الدراري ديالي قلت لهم لو بروميير كار دور مهم الدراري vous êtes jeunes le premier quart d'heure ولا دوزتوا البروميير كار دور غديروا لهم الضغط اي بان بحال اللي سمعوني باش تشوفوا لي جون كيسمعوا البروميير كار دور ماركوا علينا 2-0 دونك من بعد الماتش سيتي كومبليكي مي بون فوالا حنا عندنا دي بليسي هذا العام. C'est une saison très compliquée. On a 10 blessés. توعت أيوب سكوما الماتش الآخر مع تدلا. العروي تا هو fracture du péroné. عندنا الماتش مع الماس هو اللي مهم باش نلعبوا على لي جروب. Donc voilà كان عندنا un choix. J'ai fait un choix d'entraîneur. Mais j'avais pas le choix de toute façon. بقيت بولارود بناي فاقرد وبن جلون هادو اللي بقاو وما بغيتش ندخلهم ملي شفت باقي 2-0 ولا كنا بقينا ب 1-0 كنت غندخلهم باش نشوفوا ولا نقدروا نجيبوا شي حاجه. Mais voilà, on assume. On a trop de blessés. Asmanda ou Bessel, Sidibé, Fouzir. Dommage qu'on باغي نجي هنا صراحة بالفرقة ديالي باش نشوفوا لهذا العام كنا نقدروا نربحوا الرجاء. On verra l'année prochaine إن شاء الله. المهم il faut féliciter الرجاء, ils méritent leur victoire. ملي كتشبر un effectif de 25-30 ملي كتحيد 10 ما يبقى لك والو. Donc, كان عندي un choix d'entraîneur. ملي ربحنا تادلا عندنا 27 points. Donc, on a peut-être 3-4 points باش نصوفاو. اللي مهم هي لا كوب لا كاف ملي خرجنا من لا تشامبيونز ليغ خصنا مهم ندوزو. دونك كاين ان شوا اما نلعبوا لي جوار اللي باقي اون فورم واللي باقي يقدروا يلعبوا الارباع اليوم ومن بعد عندهم ماتش الحد وجو برون الريسك بليساو اما ماشي نخلي الماتش باسكو عندي الثقه الدراري كيترينوا معايا لي جون العام كامل بروجي كلوب هو لي جون ودخلناهم حنا غاديين في البروجي هاد لي جون هادو اللي شفتوا اليوم غتجبروهم في البطوله العام اللي جاي وفي 3 سنين يقدروا يديو البطوله بحال اللي داوها مع بطنه مع سعدان مع النايري اللي جاو كانوا عندهم 19 20 سنه كنصبروا معاهم هو البروجي ديالنا. حنا عارفين ما نقدروش ندبزوا في البيدجي ولا مع اللعابه مع الرجاء ولا مع الوداد. عندنا بروجي ديما 3 سنين. البروجي ديالنا على 3 سنين كيبدا من هذا العام كيتعلموا الدراري. ما كانش عندي لو شوا غنقول لك شكون اللي كان بليسي الباسل اسمانداو نايري سكوما فوزير بن عريف سيدي بي العروي. عندي البحري عام ما لعبش عنده ديما مشكل الظهر يقدر يلعب غير ماتش في السيمانه. دونك ما عندكش لو شوا ودخلت لي جون فرحان فاديس انترناسيونال يو 20 باش انترناسيونال يو 20 كنت علي ندخل ان غارديان اللي عنده 20 طون حق قلت غنعيق يقولوا هذا كيتفلى دونك دخلت العواصلي. لا العروي بليسا فراكتور فوزير بريسا في ان تاكل مع لي فار اون تورز لا شيفي. عندنا فوزير ان تاكل لا شيفي واحد تاكل مع لي فار وهز الصفرا في هذا التاكل هو اللي هزها وهز الصفرا ودابا شهر هو اللي ما لعبش. دونك سي دي كو. عندنا اسماندا وليد بليسا مسكوليرمون وسكوما حق لو ريست سي دي كو. العروي فراكتور دو بيروني الضربه ملي لا كاين لا شارج كاينه في شي 4 لعابه ولا 5 كاين لا شارج باسكو عامين ما ils ont pas récupéré بحال ما كيعجبنيش نهضر على لا ريكوبيراسيون باسكو حنا في المغرب ملي كتهضر لا ريكوبيراسيون كيخرج لك المدريد كيفاش كيديروا ولا البارسا. دونك ملي البطوله رجعت لا ليغا خصني نسكت هي هذه. دونك الكالندري ديال لافريك ماشي هو د لوروب. حنا عامين اللعابه ما كيوقفوش ويمكن ولا درنا لي ستاتيستيك كاين غير فرقه في المغرب وفي ليستوار تقدروا تجبدوها ما لعبوش اكثر ماتش حنا. علاش؟ علاش لا كوب دو ترون قبل كانت غير 4 ماتش باش توصل الفينال. دابا باش توصل الفينال خصك 9 ماتش وحنا عامين مشينا الفينال دونك هي 18 ماتش.
وهذا العام مشينا كارت فينال، يا كتزيد 6 ماتش، هي حنا في عامين ونص لعبنا بحال شي فرقه كتمشي الفينال 5 سنين بعضياتها في كوب دو ترون قبل. حكايه هذه ما عندنا ما نقولوا، وعندنا كوب لاكاف مشينا حتى لدومي فينال. كل عام كنسافروا، مشينا لاوغندا، مشينا لسيرا ليون، سافرنا للمالي. حك ما غاديش نهضروا فرقه كبيره اللي كتبغي دير هذا الشيء خصها تكون مولفه. دونك ما غاديش نبكيو. هذا العام كنا عارفين غنتعذبوا، ثقنا في لي جون. انا الاول ثقت في لي جون ومازال ثيق فيهم ولعبتهم اليوم. ولا خلينا البطوله عام عامين 3 سنين وطلعنا لي جون يوصلوا ليكيب ناسيونال بحال اللي وصل عندنا النايف، عندنا النايري اللي وصلوا في وزير. بروجي غزال بني ملي كتشوف الجمهور اللي عنده الرجاء اليوم ولا الوداد اللي جاوا الاثنين، ها فرق كبير. حنا باش ندبزوا كل 3 سنين خصنا نفرحوا، مي غندبزوا العام اللي جاي غتشوفوا الفاتح. ودابا فوزير ان شاء الله ما بغيناش نهزوا الريسك اليوم، غنشوفوا ولا يقدر يلعب الحد بالحق ولا كاين غير 10% ما غاديش نلعبوا باسكو الصحه ديالو هي كل شيء. عندنا بن عريف ما نعرفوش ولا غيدخل. عندنا encore des incertitudes غنشوفوا. بالحق كاين ماتش لي روتور خصنا انا اللي خصني نجيري. دونك عندنا لو بتي فاديس اللي دخل اليوم اللي كان دخل مزيان مع تادلا ودبليسا اليوم مسكين. دونك اون فا سادابتي. اللي غنقول لك هي اللي غيدخلوا الحد غيدخلوا باش يديروا ان غران ماتش، وان شاء الله باش نتاهلوا ان شاء الله. هذه اللي مهمه. نو سا فا بينيفيك ماشي غير على لي دو بروشان ماتش. ملي واحد اللاعب عنده 18 سنه ولا 19 وكيدخل في واحد الماتش مع الرجاء اللي خصهم يربحوا باش يدوا البروميير بلاص، وعندك الجمهور بحال الرجاء من الدقيقه الاوليه حتى الدقيقه الاخيره كيعاونوهم. بالنسبه لي ربحت عام مع شي لاعبين. دابا هادو ملي غيدخلوا غيولفوا. والصراحه كنت كنحلم انا نجي لكازا ونلعب مع فرقه شبان بحال هيدا. نقول لك الصراحه، وقلتها للدراري في لاكوزري، كنت كنحلم ملي سينيت في المغرب كنت بغيت نمشي نلعب في كازا مع اون ايكيب جون. كنت كنحلم نربح. الحلم وقف اليوم. غنشوفوا العام اللي جاي ولا غنرجعوا بهادو ونجيو نربحوا ان شاء الله. كاين دو بلان. انا بالنسبه لي ولات كاليفيت في لي بول ماشي باش نديها. غندخل هاد الدراري اللي شفتي اليوم هما اللي غيلعبوها. عندي انكور 7 بلاص باش ندخلهم في لي بول، ولا دوزنا لي بول هما اللي غيلعبوا لي بول. على هادشي بغينا ندوزو حنا باش تعلموا شنو هي لافريك وباش نربحوهم ان شاء الله في لافنيير. الحق ما غاديش نلعبوها باش غنلعبوها باش لي 6 ماتش اللي جايين ولا دوزنا، باسكو مازال ما دوزناش الماس باينوا هذا العام سورتو في كاس العرش اللي عندهم النيفو. الحق سي لو باري اللي بغينا، وعلى هادشي جي بري لو ريسك اوجوردي باسكو الحد بغيت ندوز انا ان شاء الله ضد الماس باش ان شاء الله تكون نربحوا 6 ماتش. و6 ماتش بحال اللي قلت لك في لاكوب لاكاف مع لي جون غيربحوا عام ولا عامين ان شاء الله. لا صراحه بغيت نشجع سي محمد كيدير ان غران ترافاي. On connaît les problèmes du club. Ou les كيديروا هذا العام c'est extraordinaire. Comme je l'ai dit, c'est le meilleur entraîneur au Maroc. وبين اليوم encore وهذا العام باش تجي في هذه la situation il faut être un grand entraîneur وباش تدابز على التيتر encore هذا العام. Félicitations. Et اللي عجبتني هي le fond de jeu. Voilà, c'est une équipe qui joue au ballon. عندهم les principes de jeu. Donc félicitations وان شاء الله نشوفوا une bonne fin de championnat بحال اللي شفنا العام اللي فات الوداد ضدنا، وان شاء الله كاين جديده، كاين الوداد كاين بركان والرجاء. مي félicitations, c'est le football qu'on veut et tant que le championnat niveau qui est là on est content. المقابله كانت عندها هدف واحد هو انتصار باش غادي يحفزك يمكن واخا مؤقتا غتحتل الصف الاول. هذا حافز كبير لا للاعبين ولا للجمهور ولا للنادي ككل. وكان الهدف الثاني هو اول خطره كنلعبوا في الملعب ديال مركب محمد الخامس من بعد فتره طويله، فكانت هديه للجمهور هذا الانتصار في هذه المقابله. كنظن ان بالنسبه لفريق الفتح اللي باغتونا بالوقت اللي كنا كنتهيئوا على لاعبين اللي معروفين وكنعرفوهم، فمن بعد كاين 4 ولا 5 ديال اللاعبين اللي شبان اللي دخلوا، وكتعرف الفرصات كتعطيها للشاب ما كتعطاكش طول حياتك. اون فوا دون تا كارير لا لقيتي في هذه الفرصه ما كتبغيش تخليها. فكنظن ان اللاعبين شبان ديال الفتح اللي بينوا على امكانيات وعلى حوايج اللي كيفرحوا راه داكشي ضيعوا داكشي اللي هضر عليه Walid, c'est des joueurs dans une année ou la deux qui seront bons. Bref. Mais l'objectif, c'est de gagner, de prendre la première place, même provisoirement.
c'est d'abord un grand honneur d'être devant un public aussi enthousiaste et qui aime son club. D'ailleurs, il était toujours parmi nous. لا في أكادير ولا سمو لعبنا شي 18 تيران هذا العام. Donc je ne peux qu'être satisfait بهذا لاباس باسكو عنده نوتر بيبليك عنده دعم كبير للاعبين وماشي نفس اللاعبين اللي كتلقى ودوبل ترونجون اللي اللاعب اللي ما عندوش واحد القوه بسيكولوجيك مونطال يقدي يلعب 30% ديال المؤهلات ديالو بالضغط اللي تيكون عليه وكاينين اللاعبين اللي عندهم ثقه واسمو فعندنا من اللاعبين اللي عندهم اون اكسبيريونس اللي ميم 50000 ولا 60000 ولا اسمو ما غادي يكونش مشكل دونك سا نوزا في بليزير وكنا اللي بغينا نديرو هو دوك التضحيات اللي كان كيدير هذاك الجمهور اننا اليوم نحاولوا ما امكن دون بيغ دو كو ونحتلوا الصف الاول وكان نهديو ليه نتيجه ايجابيه.